ادي على طول حسني بيلف العرضيه منتهى الخطوره وراسيه وعلى طول هدف صالح موسى يفتتح اهداف النادي الاسماعيلي النهارده. صالح موسى براسيه جميله جدا. صالح موسى لاعب الداخليه السابق يفتتح الاهداف في لقاء اليوم بهدف اول للنادي الاسماعيلي في الدقائق الاولى. اذا الاسماعيلي 1-0 فريق المنيا. بقول لحضراتكم الاسماعيلي في مواجهه منطقيا تبدو سهله للغايه امام فريق المنيا اللي هبط خلاص منذ اسابيع لمسابقه القسم الثاني. ادي على طول صالح موسى 1-0 لصالح فريق الاسماعيلي. النهارده النادي الاسماعيلي بيحاول احتلال الصداره مع بتروجيت بنفس الرصيد ب 34 نقطه. في حاول يغمس كده واحده اماميه انما ما توصلش عند محمود حمد. ادي اماميه مفيش رايه ورايح على طول اسلام رشدي يقف على كورته. يا ولد يا لعيب مش ممكن اسلام رشدي فاجئنا وفاجئ الملعب كله. اسلام بدل ما يلف عرضيه بيشوط كورباج بوش رجله الشمال. يا ولد يا لعيب اسلام رشدي مش ممكن بيخترق كل الحدود في الكره اللي فاتت اسلام رشدي ويطلق قذيفه خدعتنا كلنا واولنا محمد عواد اللي خدت ايده وسكنت الشباك. لسه بقول لحضراتكم من المنطق ان فريق المنيا يقدم لنا كوره كويسه، مفيش حاجه يبكي عليها، مفيش اي حسابات بيحسبها فريق المنيا. عشان كده ادي كره اسلام مره ثانيه الراجل هوشنا كلنا وبدل ما يلعب العرضيه كلنا بنتاهب كده انه هيلف عرضيه ببطن رجله، انما الراجل يعني تروح من صالح ده محمد شريف والله الاثنين يعني نسخه من بعض. صالح موسى وشريف وادي كوره منتهى الخطوره. كريم مصطفى يروح لو لعب بالعرض والهدف الثاني مش ممكن. الهدف الثاني بقول لحضراتكم فريق المنيا جاي يعلن عن نفسه النهارده. مفيش حسابات مفيش ارقام، يعني الفريق مش باكي على حاجه زي ما بنقول كده. المنيا مش ممكن. كريم مصطفى يعاود او يعني للمره الاولى بقى يعني يعلن عن تقدم فريق المنيا. كريم مصطفى يحرز التقدم الاول في المباراه لفريق المنيا. وادي حسني كده ولاعيبه الاسماعيلي بيستعجلوا اللعب يعني بعد ايه مش ممكن. وكأن يعني فوجئ النادي الاسماعيلي او فوجئ حسني عبد ربه كده بالتقدم. كان وارد جدا انه يسجل فريق المنيا. ادي كرة عرضية مرة تانية والسولية وهدف التعادل. مش ممكن في نفس الدقيقة بيرد عليه عمرو السولية على طول ويسجل هدف التعادل في حراسة عاطف نصحي حارس المنيا. مش ممكن. مباراة غريبة عجيبة يعني. شوط اول كان يعني ممل جدا من كلا الفريقين بعد احراز المنيا. النص ساعة الاخير منه كان يعني في منتهى كده الملل من كلا الفريقين خاصة من جانب النادي الاسماعيلي. انما على طول كريم مصطفى يحرز التقدم لفريق المنيا في نفس الدقيقة او في نفس النص دقيقة يمكن على طول عمرو السولية التعادل ولا يعاود هجماته. ادي بقول لحضراتكم حذاري من المرتدات بتاعة المنيا. على طول اسلام رشدي يا ولد يا لعيب الودو منتهى الخطوره لو زاد وداس عليها ورايح بجول. هدف ثالث لسه بقول لحضراتكم مش ممكن لسه بقول لحضراتكم حذاري من الهجمات المرتده. هدف محمود قعود بيسجل لفريق المنيا الهدف الثالث لصالح فريق المنيا. مش ممكن. موقف صعب جدا لا يحسد عليه فريق النادي الاسماعيلي. وادي ردة الفعل على ريكاردو البرازيلي ومحمد صبحي طبعا الحارس البديل للنادي الاسماعيلي. ومش عارف اعتراضات ايه اساسها الاعتراضات، انما على طول اسلام رشدي ويعمل ال1-2 وعلى طول قعود. بقول لحضراتكم محمود قعود زي ما سجل كريم مصطفى بيسجل محمود قعود الهدف الرابع لمحمود عشان يتصدر قائمة هدافي المنيا ب4 اهداف. الهدف الرابع ليه هذا الموسم محمود قعود. وادي تبديل ما طالع وليد اوشا ونزول لرقم 18 رامي ربيع.